هو لازم ابقى بروجرامر عشان ابدا الشغلانه كداتا اناليست؟ الداتا اناليسيز اللي هو الجزء الصغير المفردة ده عبارة عن ايه؟ فايه الفرق ما بين الداتا ساينس والداتا اناليسيز؟ عظيم. ومين الاساس ومين الفرع؟ الموضوع ممكن يبقى فيه ماشين ليرنينج بشكل ما، وفي بعد كده بعد ما بنضفها المفروض ان في مجموعة من التحليلات بقوم بيها، وهنتكلم ايه المقصود بكلمة تحليلات. السلام عليكم، يا اهلا بيكم. اخباركم ايه؟ النهارده عندنا حلقه جديده وبودكاست جديد هنتكلم فيها مع واحد من الخبراء في المجال. مجال دقيق جدا ومهم جدا، وفي بورتو ليرن بنحب نجيب لكم الناس بقى الايه الكريمه بتاعه المجال دوت. المجال اللي هنتكلم فيه النهارده هو الداتا اناليسز. والداتا اناليسز غير البيزنس اناليسز. لو البيزنس اناليسز انا اللي هتكلم، هيبقى البودكاست بتاعي لوحدي. لكن النهارده اجيب لكم شخصية مهمة جدا في مجال الداتا اناليسز، وهنحاول من خلال بورتو ليرن النهارده والبودكاست بتاعنا نستعرض الجزئية دي. في واحدة من السفريات بتاعتي في السعودية استكشفت الراجل ده، رحت ماسك فيه وقلت له لا انت لازم اول ما ننزل مع بعض مصر ان شاء الله نحاول نعمل كده حلقة نفيد الناس. ايه هي الداتا اناليسز، الوظائف، التحديات، الاي اي، والدخول في دخول الاي اي في تطوير مهنة البروفيشن بتاعه الداتا اناليسز. ازاي نبدأ من الصفر، ايه التحديات، الكلام ده كله عندنا بودكاست نحاول نستفيد بيه بشكل مميز النهارده، ونسأل مجموعة أسئلة. أنا محضر حوالي 20-25 سؤال كده، فحسب السياق إن شاء الله هنبدأ نرمي الأسئلة مع الخبير بتاعنا النهاردة. ومعانا الأستاذ باشمهندس أحمد إسماعيل المحمدي. أحمد المحمدي واحد من الخبراء في المجال، فنحب نتعرف عليه كده ونرحب بيه. ازي حضرتك يا فندم؟ اهلا بيك يا مستر احمد، وانا بتشرف طبعا بالجلوس مع حضرتك وبالبودكاست ده، واتمنى ان شاء الله ان احنا نفيد الناس. يا اهلا وسهلا بيك يا فندم، منورنا يا فندم. طيب مبدئيا كده بس عاوزين نعرف الناس مين هو احمد المحمدي، خبراتك من الالف للياء، اديهم كده الايه البايو بتاعتك، ونحاول كده يبقوا عندهم قدر من المعرفه هم بيسمعوا مين بالظبط. اتفضل. تمام. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. ابدا الاول اعرف نفسي. انا احمد محمدي، خبرتي فوق ال30 سنه في مجال الاي تي بصفه عامه، ومؤخرا بقالي حوالي اكتر من 5 سنين في مجال الداتا اناليسز او تحليل البيانات. كانت بدايه حياتي اساسا كانت في جزء الاي تي، وكان جزئيه البروجرامينج والداتابيز الى اخره، والحقيقه دي فادتني جدا زي ما هنتكلم دلوقتي في البودكاست بتاعنا في موضوع الداتا اناليسز بصفه عامه. طبعا في حاجات تانية جنب التولز دي او جنب الفيلدز دي اللي انا بتكلم عليها، جزئيه مثلا خاصه بعض التولز الخاصه بالبروجكت مانجمنت زي الام اس بروجكت اند سو اون. طبعا في لغات تانية في البروجرامينج ودي فادتني جدا جدا، وهنتكلم فيها باستفاضه ان شاء الله في جزئيه الداتا اناليسيس كمان. فده بريف سريع عني علشان بس انا عايز الناس تستفيد اكتر من المعلومات اللي حضرتك محضرها باذن الله ان شاء الله. طيب احنا عندنا اسئله كتيره، بس يعني اول سؤال الف ب زي ما بيقولوا كده للناس، يعني ايه تحليل بيانات؟ تمام. يعني الناس لما انا عاوز اعرف كمان، يمكن اخش بعمق اكتر يعني ايه بيانات؟ تمام. والفرق ما بين البيان والمعلومه، وبالتالي نبدا بقى نخش في ايه كلمه تحليل بيانات. يعني ايه تحليل بيانات؟ اتفضل فندم. طيب عظيم جدا. خليني ابدا الاول بالمفردة الاخيره اللي حضرتك قلتها، اللي هي ان عندي بيان ومعلومه. هل في فرق ما بين الاثنين ولا الاثنين نفس المصطلح ونفس المعنى؟ للاسف بيبقى في اختلاط في الفكر ما بين الاثنين عند معظم الناس، انما الحقيقه ان البيان بعتبره هو الماده الخام للمعلومه. صحيح. لذلك بعض الناس بتاخدها بشكل عكسي، ان المعلومه هي ناتج معالجه او اجراء عمليات على البيانات عشان اطلع بشيء مفيد بعد كده. طيب ده هياخدني لايه بعد كده في جزئيه تحليل البيانات؟ يمكن حضرتك سالتني وقلت لي تحليل البيانات هي ايه؟ هستقي اللي انا قلته خاصه بالبيان والمعلومه في جزئيه تحليل البيانات. عندي مجموعه من البيانات ممكن تكون not related ببعض او ملهاش علاقه ببعض قوي، جبتها من مصادر مختلفه، مش دقيقه كفايه، مش مكتمله كفايه، فيها بيانات مفقوده، فيها بيانات شاذه لان جايبها من مصادر مختلفه. اقدر ازاي ان انا كراجل محلل بيانات اطلع بمعلومه مفيده تساعدني في اتخاذ القرار للمنشاه او الجهه بتاعتي؟ هو ده الهدف من تحليل البيانات في النهاية. وليكن مثلا لو قلنا مثال، مثلا أعداد سكان لقرية معينة بعدد الأراضي الزراعية، الحيازة بتاعتها، العدد المواليد اللي في السنة، الكلام ده كله ده يعتبر بيان؟
كل دي بيانات. وبرضو انا هنا ده كويس ان حضرتك سالت السؤال ده، لان هيجرنا لجزء تاني. لازم اصنف انواع البيانات بتاعتي، لان في جزء كبير جدا من التحليل هنتكلم فيه اثناء البودكاست. ايه هي الاجزاء اللي انا لازم اتعرف عليها واصنف البيانات بتاعتي شكلها ايه، انواعها ايه، عشان اعرف اجري التحليل اللازم ليها او اللائق بهذه البيانات. حلو قوي الكلام ده. طيب فبالتالي لو انا جيت كده اديت كده سطر بريف صغير لكلمه تحليل بيانات، ممكن اقول ايه تحليل بيانات هي عباره عن ايه؟ بسيط جدا، جمع مجموعه من البيانات الخام من مصادر مختلفه بغرض اني بنظف البيانات دي. اولا بجمعها، بنظفها. تنظيفها ده مصطلح. كلمه تنظيف هو المصطلح العلمي في تحليل البيانات. اوكي ماشي. وهنتكلم عليه باستفاضه اكتر دلوقتي ان شاء الله. وفي بعد كده بعد ما بنضفها المفروض ان في مجموعه من التحليلات بقوم بيها، وهنتكلم ايه المقصود بكلمه تحليلات دي. فيها جزء احصائي، فيها جزء رياضي بشكل ما، علشان اقدر افسر النتائج ويبقى في رؤيه عندي اعرف اتخذ بناء عليها قرار ما. ممتاز. طيب انا واحد من الناس بتلخبط ما بين كلمتين في المجال. يقول لك الداتا ساينس. طبعا انا عندي كميه اسئله من الناس لما قلت لهم انا عندي حد خبير، فعندي بعتوا لي حبه اسئله كويسه قوي. فايه الفرق ما بين الداتا ساينس والداتا اناليسيس؟ عظيم. ومين الاساس ومين الفرع؟ مين البيرنت، مين التشايلد، مين الكاتيجوري، مين السب كاتيجوري؟ الفرق ما بين دولت ايه؟ طيب الموضوع بمنتهى البساطه ان الداتا ساينس او علم البيانات هو الامبريلا الكبيره قوي اللي انا بشتغل عليها. الداتا ساينس هي الاساس. الداتا ساينس هي الكبيره، هي الفولدر بالنسبه للناس اللي بتشتغل على الكمبيوتر. وهعتبر ان الفايل اللي جوه الفولدر ده هو الداتا اناليسيس، واحد من ضمن الفايلز، واحد من ضمن الفولدرز دي، واحد من العناصر الخاصه بالفولدر او من محتويات الفولدر هي الداتا اناليسيس او تحليل البيانات. طيب خلينا نبسط الموضوع بشكل اكبر. الداتا اناليسيس اللي هو الجزء الصغير المفردة ده عبارة عن ايه؟ عندي بيانات زي ما كنا بنتكلم دلوقتي، بيانات تاريخية موجودة عندي بالفعل. المفروض هأجري عليها مجموعة من التنظيف والتحليل وتفسير النتائج لاتخاذ قرار بخصوص بيانات حالية موجودة. الداتا ساينس موضوع أكبر زي ما قلت لحضرتك. الموضوع ممكن يبقى فيه ماشين ليرنينج بشكل ما، ممكن ببني نماذج لتنبؤ مستقبلي بشكل ما، موضوع أوسع. حتى حجم البيانات اللي بيتعامل معاها علم البيانات أكبر. وكمان علم البيانات بيندرج تحته كيفية إدارة البيانات، تخزينها، إعطاء صلاحيات لمستخدم إلى آخره. فلذلك أنا قصدت قوي بالكلمة إن علم البيانات هو العلم الأكبر أو الموضوع الأكبر بالنسبة لي. تحليل البيانات هي مفردة. تمام. طيب وبالتالي في ناس بفوجئ ان هي بتخاف تخش المجال دوت وتبدا في الداتا ساينس او تبدا في الداتا اناليسيس بشكل اخر، سبب ان هو يعني شايف ان هو لازم يكون اساسا من باك جراوند مبرمج، يعني لازم ادرس برمجه عشان ابدا داتا اناليسيس. الكلام ده يعني دقيق بنسبه كام في الميه، او هو عباره عن الكلام ده صح؟ هو لازم ابقى بروجرامر عشان ابدا الشغلانه كداتا اناليست؟ جميل ان حضرتك فسرت في الاخر. لو انا هشتغل في جزء الداتا ساينس هنا لازم اكون راجل مبرمج واعرف بعض لغات البرمجه. ولكن في الداتا اناليسيس مش شرط ان اعرف لغات برمجه، مع العلم ان بعض لغات البرمجه بتساعد جدا في جزئيه التحليل. زي لغات بايثون مثلا، لغه ار، بيساعدوني جدا وبيسهلوا شغلي في التحليل. في ناس كتيره بتشتغل بايثون شهره كبيره فعلا. البايثون والار من الادوات اللي بتساعد كبرمجه. مظبوط. بس كده لو انا بشتغل داتا ساينس لا، والبايثون والار معايا كمان في جزئيه الداتا اناليسيس عن طريق بعض المكتبات اللي موجوده فيهم. والار تحديدا في الجزء التحليل الاحصائي قوي جدا. قوي جدا. فبالتالي لو نيجي نرد على السؤال دوت او لا، هل لازم ابقى بروجرامر عشان اشتغل داتا اناليست؟ مش شرط. لو داتا اناليست مش شرط، انما يفضل. طيب يبقى كده لو انا عاوز بقى اطلع المهارات، انا مطلوب ايه مني؟ لو انا دلوقتي داخل في مجال الداتا اناليست وعاوز ابقى داتا اناليست وعاوز اشتغل في مجال الداتا اناليسز، ايه المهارات المطلوبه مني علشان اخش المجال دوت؟ طيب اسمح لي حضرتك هبتدي كده خط سير او اعمل رود ماب لواحد يا ريت بيقول انا عايز اشتغل في الداتا اناليسز ومش عارف يبتدي منين. انا ماشي. جميل جدا. طبعا انا اسف ان انا هقول لاحمد بيه يوسف الكلام ده. جايين معايا في الحته ديت. هنعمل كورس قريب في الموضوع دوت، فانا هبقى اول واحد حاضر. اوكي تمام. طيب خلينا نقول لواحد لسه بيبتدي فروم سكراتش او من الصفر في هذا الموضوع،
افضل حاجه ان حضرتك تبتدي بالاداء الاسهل ليك في جزئيه تحليل البيانات. ماشي. ولا يوجد اسهل من برنامج اكسل التابع لمايكروسوفت دي اوفيس. ده اول مهاره ده اول حاجه ان انت لازم تتقنها. مظبوط، لان ماشي. اسهل برنامج في مجموعه الوظائف الحسابيه والاحصائيه البسيطه اللي انت ممكن تتعرف عليها وتساعدك بعد كده. واسمح لي حضرتك هنا في جزئيه الوظائف الاحصائيه ان لازم يكون عندي فكره ولو مبدئيه عن الاحصاء وبعض الوظائف الاحصائيه طالما هشتغل في مجال تحليل البيانات. حلو. ما ينفعش ان انا ما يكونش عندي اي معلومه او اي فكره عن الاحصاء واشتغل في مجال تحليل البيانات. فدي مهمه جدا بالنسبه لاي حد. ماشي. فابدا دايما بالاسهل. رقم 2، ابدا اشترك في فورمز او منتديات خاصه بتحليل البيانات وشوف ما هو جديد وشوف التوجهات. واحيانا في بعض هذه الفورمز او المنتديات في ناس بتطلب ان ناس تساعدها او تشترك معاها كناس متطوعه في مشروعات صغيره جدا. فورمز بالشكل الفورم اللي احنا عارفينه القديم، ولا المقصود بيه الفيسبوك جروبس واللينكد ان؟ الجروبس الموجوده على السوشيال ميديا دلوقتي او السوشيال ميديا زي لينكد ان وكام ده، في حاجات عظيمه جدا. تمام. اوكي. بالاضافه حاول ان انت تطور مهاراتك من نفسك في جزئيه التدريب. مش شرط يكون التدريب اون سايت او اوف لاين، لا، ممكن جدا يكون حاجات اونلاين زي ما احنا بنتكلم، احنا في خدمه الناس. رقم 2، عندك منصات كتيره جدا تقدر تستعين بيها في هذه الجزئيه وخاصه في البدايه زي يوديمي، كورسيرا فيهم عليهم حاجات كتير جدا فعلا جدا. كورسيرا بالاخص كمان عليه اطنان من المعلومات في المجال دوت. الاهم انك لازم ايدك تكون في حاجه براكتيكال او عمليه في مشروعات ولو صغيره في البدايه، علشان كل ما هتتعلم وتمارس في اخطاء بقع فيها وفي حاجات بتقع مني او انا نسيت اعملها فالداتا طالعه مش مظبوطه فبتعلم. كل مشروع بتعمله هيفيدك اكتر. طيب انا عندي بس لخبطه في حته لما اجي اقول ايه المهارات المطلوبه، ايه الادوات المطلوبه؟ تمام. عشان اخش، ما في فرق ولا هما الاثنين واحد؟ يعني يعتبر الاكسل مهاره ولا اداه؟ لا، هي المهاره المطلوبه هنا اولا لازم يكون عندي فكره ان ازاي اعمل رؤيه، وده هنتكلم عليه في السلسله بتاعتنا ان انا بعد في تحليل البيانات انا عايز اوصل لايه في النهايه. فلازم يكون الاول عندي الفكر بتاع الفيجواليزيشن مثلا، يعني ازاي ان انا اعمل فيجواليزيشن كويس، داشبورد كويسه تعبر عن البيانات بتاعتي. فدي مهاره لازم تكون موجوده. ماشي. اوكي. اقدر اكتسبها بالمناسبه. ماشي. ما هياش لازم اكون مولود بيها يعني. الشيء الثاني ان لازم يكون عندي بعض المهارات التحليليه بشكل ما. فكره تفسير النتائج دي عايزه حد يكون مدقق كويس قوي في النتائج اللي بيوصل لها. لان في النهايه انا راجل ديسيشن سبورت، فانا المفروض النتائج اللي طالعه دي بقدر ان انا اساعد الراجل صاحب المنشاه صاحب المكان، وجهه نظري كذا، توصيات كذا بناء على اللي انا طلعت بيه من تحليل البيانات. فلازم يكون عندي هذه الرؤيه. دول مهارتين مهمين جدا لازم يكونوا متوفرين عندي. طيب ناخد الادوات، لو نقول الادوات المطلوبه. ابسط الادوات اللي موجوده دلوقتي زي ما قلت لحضرتك الاكسل هو الاسهل على الاطلاق. لازم يكون عندي فكر كمان عن بعض الادوات المساعده زي الاس كيو ال سيرفر تبع مايكروسوفت، وهنتكلم برضو عليه باستفاضه لو حضرتك حبيت. في عندي اجزاء تانية اللي هي خاصه بالرؤيه والانماط والاتجاهات اللي احنا بنتكلم عليها، اني استخدم اداه للعرض المرئي. ابسطهم على الاطلاق واشهرهم باور بي اي، وده تابع لمايكروسوفت، وتابلو. كان زمان ساب كريستال ريبورت. كان زمان انا كنت بدرس بكريستال ريبورت طبعا، وكان هو اللي في الماركت، ما كانش فيه اساسا باور بي اي. راح دلوقتي كريستال ريبورت يعتبر ما بقاش موجود، صح كده ولا؟ لا، ده انا هقول لحضرتك على مفاجاه دلوقتي بخصوص هذا الموضوع. في ناس كتيره جدا لما هتيجي ان شاء الله تحترف اكسل هيلاقي انه ممكن يعمل داشبورد او يعمل فيجواليزيشن بالاكسل. فيجي يقول لي طب انا عملت الفيجواليزيشن، مش محتاج. لا، انا اسف جدا، الباور بي اي حدود مختلفه خالص، افكتيف عن الاكسل. كفايه ان انت ممكن تعمل حاجه انتراكتد داشبورد، ودي بتدي متعه وشكل رهيب. الامكانيات التحليليه في الباور بي اي اعلى بكتير جدا كمان من الاكسل. فده جزء مهم جدا لازم الناس تفرق ما بينه. ما بكتفيش ان انا اشتغلت اكسل وعملت داشبورد. ما انا بقى عاوز اخش في تفاصيل الفروقات دي، لان ده محور تاني دلوقتي دخلنا فيه. تمام. اللي هو ايه الفرق ما بين الباور بي اي از تول، از اداه، وما بينهم وما بين السيكوال. هل السيكوال يعتبر تول ولا لغه برمجه؟ اوكي. ولا مارك اب لانجويج؟ ولا ايه بالظبط؟ والفرق ما بينهم هما الاثنين دولت مع الاكسل في استخداماتنا لتحليل بيانات. طيب عظيم جدا. حلو. لسه حالا كنت بقول لحضرتك الاكسل اقدر اعمل عليه وظائف حسابيه واحصائيه. صحيح. ولو بشكل انا راجل مبتدئ في هذا المجال، واعظم اختراع في التاريخ واسهل شيء ابتدي بيه. ماشي. اوكي. طيب ايه الميزه او ايه الفرق بقى ما بين الاكسل والباور بي اي والسيكوال؟
خلينا دلوقتي في السيكوال لان ده الحال، وهقول لحضرتك على نركنه حاجة. على جنب. ماشي. اوكي، الميزه في الباور بي اي ان هو اداه عرض مرئي، هو ده اللي انا عايز اوصل له في النهايه. لما باجي بعرض لاودينس او حتى الراجل السي او الجنرال مانجر بتاعي وبقول له خد ادي نتيجه التحليل بتاعتي، مش هديها له في شكل ارقام ولا ريبورتات. فانا بعتبر الباور بي اي هو تول كفيجواليزيشن، مش بس مش انما بس. كمان في اجزاء تحليليه داخليه أوكي، فيه ماشي. مور افكتيف عن الاكسل اقدر ان انا اجريها فيه. ليه الاكسل ما وصلش للباور بي اي؟ الباور بي اي في ادوات اكتر، عظيم. او في تولز تسمح لي ان انا اخش بتحليل انديبس اكتر بشويه، صح كده؟ طيب اسمح لي كمان يا احمد بيه، ودي برضه مقدمه لجزئيه الداتا اناليسيز للناس اللي هتبقى مهتمه قوي بالباور بي اي. الباور بي اي قائم على لغه اسمها داكس. اوكي، داكس. لغه داكس الحقيقه بتدي مجموعه من التحليلات المعقده جدا اللي ما يقدرش الاكسل يقوم بيها، واقدر ان انا اعملها واعرضها في شكل مرئي جذاب جدا. فانا بطلع شغلي بشكل احترافي مهول عن طريق الباور بي اي. وباي ذا واي هو مش صعب التعلم، داكس. لا داكس ولا الباور بي اي. اوكي. انما هي الفكر كله لازم المهارات اللي احنا اتكلمنا عليها في الاول. الفكر ان انا اطلع ازاي بيانات استفيد بيها، دي مهمه جدا بالنسبه لي. طيب كده دي الاثنين دول تمام. الاس كيو ال هو اساس، ويمكن ده شويه لما اتكلمنا على الداتا ساينس لو حضرتك تفتكر في جزء تخزين بيانات، اداره بيانات. الاس كيو ال هي قواعد بيانات، فتنظيم بيانات. طيب استخدمه ازاي في التحليل؟ زي ما قلت لحضرتك ان انا ممكن استخدم مايكروسوفت اس كيو ال سيرفر. الحقيقه هو كلمه اس كيو ال سيرفر هي اختصار كلمه ايه؟ اس كيو ال structured query language. كلمه query عن استعلام، فبالتالي انا مش كل الداتا اللي محتاجها. ممكن ان انا اتغلب على البيانات الدبليكيتد مثلا. البيانات المفقوده اقدر اعالجها، وده اللي انا قلت لحضرتك عليه كجزء من تحليل البيانات، كيفيه معالجه وتنظيف البيانات بهذا الشكل. انما الجزء او العرض المرئي الاس كيو ال ملوش علاقه بيه خالص. يعني الاكسل اقدر اطلع منه تشارتس مثلا، اعمل منه داشبورد. الباور بي اي كذلك. الاس كيو ال لا، اقدر اتعامل من خلال بيانات، انما ما اقدرش اطلع جزء الفيجوالايزد ده منه. تمام، واضح جدا. طيب فانا كده بتكلم في الفروقات ما بين الباور بي اي والاكسل. قاعده الهرم بتاعتي هي طبعا الاكسل، وبالتالي التول اللي بقدر بستخدم فيها الاناليسز واحلل واخش بعمق ويطلع لي داشبورد وفيجواليزيشن هو طبعا الايه الباور بي اي. اما السيكوال فهي اداه نقول ايه تصنيف الداتا، تعامل مع البيانات بصفه عامه، مع البيانات ليست لها علاقه على الاطلاق بعمليه العرض المرئي او الجزء الفيجواليزيشن او الفيجوالايز اللي انا عايز اطلعه. طيب في ناس بتحاول دايما تقول انا مش محتاج ان انا اخش اكسل، انا ممكن ابدا على طول بباور بي اي، والكلام بتاع الاكسل ده كلام فاضي وكل الناس عارفاه. هل لازم اتعلم اكسل؟ طيب هو الاكسل مش شرط، انما احنا اتكلمنا في البدايه ان في عندي مصادر بيانات متعدده. اوكي تمام. طيب الداتا دي هتجيلي على ايه؟ ماشي. واحد من ضمن انواع البيانات او مصادر البيانات هي اكسل فايلز ونوت باد فايلز، وممكن يكون تكست فايل. اوكي. ممكن يكون بيانات جايه من الويب. اوكي ويب. ممكن بيانات جايه من اس كيو ال سيرفر، لان انا قلت لحضرتك الاس كيو ال سيرفر هي اداه للتعامل مع البيانات لتنظيفها الى اخره. وده اللي هنا كويس السؤال بتاع حضرتك يا احمد بيه، لان الباور بي اي ما بيتعاملش مع البيانات از ات از او زي ما هي. هو لازم يبقى له مصدر، لازم يبقى له باك جراوند جايب منه الداتا. واحده من ضمن الباك جراوندز دي هي الاكسل، ده واحده. وباقي الانواع اللي احنا قلناها هي بعض كمان من مصادر البيانات اللي بيتعامل معاها الباور بي اي. اوكي. طيب فبالتالي ده بقى بالنسبه للاكسل. هل انا ازاي بقى اقدر استخدم السيكوال في استخدام وتحليل البيانات؟ السيكوال هتساعدني بشكل، يعني اللي عاوز اقوله ايه، هل من داتوري ان انا اتعلم سيكوال عشان اشتغل برضو على الباور بي اي مثلا واقدر ابقى داتا اناليست؟ not mandatory، بس احيانا ممكن تكون لو انا شغال في جهه كبيره جدا ومحتاج بيانات انا كمحلل بيانات وبتجيني من ادارات مختلفه او من جهات مختلفه. ممكن اكون وزاره والوزاره دي بتشرف على جهات حكوميه وطلبت بيانات من الجهات الحكوميه المتعدده. فكل جهه عندها طريقه ان هي بتخزن بيها بياناتها. في ناس بتعمل بياناتها والى الان وخاصه في الوطن العربي او معظم دول الخليج مثلا بتستخدم الاكسل زي السعوديه. في دول تانية بتستخدم الاس كيو ال سيرفر او اوراكل او السيكوال سيرفر. فانا راجل محلل بيانات طلبت من الجهات دي بيانات، فكل واحد مديها لي بمصدر من دول بشكل معين. في جهه حكوميه تانية جت قالت لي لا والله انا مش مخزن بياناتي على الاكسل ولا الاس كيو ال سيرفر، انما حاطط بياناتي او جداول البيانات على الويب سايت بتاع الجهه بتاعتنا. الباور بي اي يقدر ان هو يكونتاكت على كل دول ويقدر انه ياخد منهم البيانات
ومن خلال برضه الباور بي اي على فكره اقدر اعمل جزئيه الداتا كلينسنج او تنظيف الداتا اللي قلت لحضرتك عليها. وفي اجزاء تانية كمان يقدر الباور بي اي يقوم بيها كتحليل بيانات عشان يقدر في النهايه يطلع لي الداشبورد اللي تساعدني انا في اتخاذ قرار سليم. اوكي. طب انا عندي سؤال بس خلاص انا كده عرفت اجابته تقريبا، بس هرميها بشكل تاني اللي هو تمام. السؤال طبعا اللي كان بيتقول ايه دور بقى الار والبايثون في تحليل البيانات، وهل ضروري ان اتعلمهم كده؟ خلاص احنا بنتكلم لا مش منداتوري، لكن ممكن هتساعد الشخص اللي معاه سيكوال ومعاه ار كلغه برمجه ومعاه بايثون او اند اور بايثون، هل التايتل بتاعه في الشركات بيختلف؟ يعني كده انا ده مثلا داتا اناليست وده داتا اناليست بشرطه يعني تمام. التايتل هيبقى ايه؟ ولا كده هتكلم في تايتل داتا ساينس؟ لا ملهاش علاقه بالداتا ساينس ايوه، خالص. ما انا عاوز اعرف بقى هيفرق ايه ان انا وانت اتعلمنا باور بي اي، بس انت معاك بايثون معاك لغه برمجه بايثون، التايتل بتاعنا واحد في طيب. الشغل، وبالتالي هتفرق دي معايا في الكاشات ولا لا؟ عشان اذا كان كده اروح اتعلم الار والبايثون. اوكي. طيب هقولها لك بمثال بسيط جدا. قول. انا وحضرتك نزلنا نشتري عربيه نفس الموديل بتاع السنه. حلو. حضرتك جبتها الفئه الاولى، انا جبتها الفئه الثالثه. اوكي. هل المقدار الماليه بتاعت حضرتك زي المقدار الماليه لا بتاعتي؟ طبعا استحاله. بس كده دي الاجابه البسيطه الاولى. طيب انا راجل النهارده ما اعرفش غير اكسل وباور بي اي، ودخلت على شركه وهفترض الناس قبلوني. اكيد لما هيدوني انا اكس وحضرتك دخلت معاك اكسل، بايثون، ار، اس كيو ال، باور بي اي، تابلو، اكيد حضرتك هتبقى 5 وضع اكس مختلف، 6 اكس، وضع مختلف تمام. فشو كل ما حضرتك بتملك من ادوات في هذا المجال سعرك بيعلى. طيب يبقى اذا ملخص القصه ديت هي مش يعني موجوده، مش الزاميه، بس هتفرق طبعا كتير في التايتل بتاعك، لانك عندك ادوات، عندك القدره على انك تخش انديبس شويه في التحليل وتطلع امكانيات بشكل شكل اكثر افكت. ده احنا كل الكلام ده وما اتكلمناش لسه على الاي اي وممكن يبهدل الدنيا ازاي. جاهزين انا جاي انا قاعد معاك. طيب تنظيف البيانات، الكلمه اللي يعني دارجه في المجال، الناس اللي بتشتغل في الكاتيجوري ده، ازاي اقدر اتعلم مع البيانات من مصادر مختلفه؟ لان انا بفوجئ ناس داتا اناليست واللي يقول لي انا بس اكسل، انا باخد داتا من اكسل، تجيبها لي اكسل. في واحد تاني يقول لك لا انا بتاع ماي سيكوال. في ناس بتقف عند الداتا اللي موجوده في سيكوال سيرفر او دي بي 2 او اكس وات ايفر من الادوات، بيقول لك لا ما بعرفش اتعامل معاها، لان بيبقى الكونكشن بتاعتها مختلف، انك تكونكت على المصدر ده. فتاني ازاي اقدر اتعامل مع البيانات من مصادر مختلفه، وبالتالي ازاي اقدر انظفها بشكل فعال؟ يعني مش عاوزين نخش في عمق، بس حته كده من لا ده انا هضطر ان في جزء هيبقى فيه عمق شويه، ويمكن ده هيثير فضول الناس اللي هتسمعنا كمان. اكتب عشان انا ما اكتب انا اهو خليك معانا. اوكي. زي ما اتفقت مع حضرتك ان المصادر البيانات ممكن تكون مختلفه، واديت مثال ان ممكن تكون وزاره بتجيب بيانات من جهات مختلفه، وكل واحد بيديها لي بشكل مختلف. صح. طيب النهارده التكنولوجي بقت كبيره قوي وواسعه قوي ان يديني تولز تساعدني في جزئيه تنظيف البيانات. خليني الاول اقول لحضرتك ايه المقصود بكلمه تنظيف بيانات، وهي الحقيقه مش تنظيف بس. ماشي. انما في مفهوم او علم تحليل البيانات بيطلق عليها تنظيف وتحويل البيانات. اوكي. ممكن نقول تجهيزها؟ لا، كلمة تجهيز ممكن preparation يبقى يعني بعض الناس بتستسهلها. اوكي ماشي. او في بعض الناس تاني يجي يقول لك تنظيف بس. اوكي. انما هي في العلم الخاص بتحليل البيانات تنظيف وتحويل، وهقول لحضرتك ليه تنظيف وتحويل. ماشي. اوكي. طيب ايه المقصود بكلمة تنظيف الاول، وايه الداتا اللي ممكن ان انا انضفها؟ لان برضه المفهوم لازم يكون باين. زي ما قلت لحضرتك البيانات بتيجي من مصادر مختلفة. مش كل الداتا انتريز شايف شغله صح. مثلا في حاجات ممكن تبقى مزد، هو كاتبها بطريق الخطأ بشكل خطأ. طيب لو جيت اديت اسهل مثال مصدر بيانات الاكسل، وجيت قلت ان في عندي انواع بيانات مختلفة، منها ما هو نصي ومنها ما هو رقمي ومنها ما هو تاريخ، والراجل بدل ما يحط بيانات رقمية في شكل ارقام عشان نعمل عليها عمليات، كان نوع البيان ده معرفه انه نص. طب هنا انا اقدر ان انا اعمل عليه عمليات حسابية؟ لو بيان نصي اقدر ان انا اجمع واطرح واضرب؟ نو واي. فبالتالي لازم اتاكد ان نوع البيان ده سليم. هو شكله رقم، بس هل هو نوعه رقم عشان اقدر اعمل ايه العمليات اللي انا عايزها؟ زي ما احنا كنا بندرسها اللي هي الداتا تايب.
احسنت. وده اللي احنا في الاكسل الراجل شال لك كلمه داتا تايب وقال لك فورمات سيلز. اوكي. فجاء قال لك الفورمات اختار النوع وتاكد. الداتا تايب انت ممكن يكون عندك في الداتابيز بتاعتك السيل او الكولوم متصنف عليه انه سترينج، على انه تكست، فتحط فيها رقم. لا يمكن التعامل مع رقم 2 بعمليه حسابيه لانه محطوط في مكان شايفه على انه نص. هو رسمه على انه شكله 2 انما هو مش شايفه رقم. لكن مش رقم حسابي يمكن التعامل. فدي بتبقى خطأ في انشاء قاعده البيانات اساسا. فدي واحده من الحاجات اللي احنا ممكن نضطر نعدل عشان نقدر نحللها كويس بشكل صحيح. طبعا ده واحده من الاشكال اللي بنتكلم فيها في تنظيف البيانات، ان نوع البيان لازم اتاكد منه. طيب ايه تاني؟ الراجل هو بيدخل نسي يدخل بعض البيانات وسلمني الملف. طب هتعامل معاه ازاي؟ ما انا في الاخر لازم اخد قرار بخصوص شيء ما، وخاصه لو مبيعات مثلا، فهو نسي يحط رقم مبيعات في تاريخ ما. ما اقدرش ان انا اعتمد على هذه الداتا، لازم اعالج البيان الفاقد ده. طيب حاجه كمان، الراجل مثلا لو في، هضرب نفس المثال على المبيعات، بدل ما بيدخل 10,000 اخطا وحط صفر زياده، فال10,000 اصبحت 100,000. بينما حدود الارقام اللي داخله في المبيعات كلها بتتراوح مثلا ما بين 2000 ل 12,000 13,000 20,000. فال100,000 دي اصبحت قيمه شاذه عندي، يطلق عليها قيمه شاذه. كيفيه معالجه القيم الشاذه دي ايضا دي مهمه جدا عندي. دي كده احنا بنتكلم تنظيف بيانات. كل دي عوامل اللي بتجرني ان انا لازم اقوم بعمليه تنظيف البيانات، اتاكد ان البيانات بتاعتي سليمه وكامله ودقيقه. ده في ضرب جامد قوي. ده لسه ده في ضرب جامد. التقيل كله جوه. انتوا جاهزين؟ هنمسك السلك العريان. خلي بالكم موضوع كبير. طيب مش عاوز اقول انسب الطرق لتحليل البيانات، خلاص احنا تقريبا بنتكلم فيها، يمكن ده سؤال كان مشترك. لكن مش عاوز برضو اتكلم ازاي استخدم الباور بي اي في تحليل البيانات. بس انا عاوز اخش في الفاليو بتاعت الباور بي اي في الحته الفيجواليزيشن اكتر. ايه قوه الباور بي اي كمنتج عظيم من مايكروسوفت في الجزئيه دي، خاصه مثلا في حالتي انا بستخدم المايكروسوفت بروجكت 365. اوكي. فازاي استخدم باور بي اي في انه يعمل فيجواليزيشن لمعدلات الانجاز بتاعتي في المشاريع مثلا فور اكزامبل. دي ايه القوه اللي موجوده عند الباور بي اي مش موجوده في الاكسل في الفيجواليزيشن. عظيم. بداية أنا يمكن حطيت كلمة في النص وإحنا بنتكلم في الأول في الباور بي آي والفرق ما بينه وما بين الإكسل في جزئية الجرافس والداشبوردز. لما جيت قلت حضرتك إنه انتراكتيف. بمعنى إيه انتراكتيف؟ داشبورد بيبقى فيها مجموعة من الجرافس جنب بعض، المفروض إن هي بتحكي ستوري معينة مثلا. فلو أنا عايز أعرف الإفكت بتاع الجراف دي على باقي الجرافس اللي موجودة في الداشبورد، أقدر أعملها في الباور بي آي، بس ما اقدرش اعملها في الاكسل. لا ما تنفعش خالص في الاكسل. اوكي صح. فدي واحده في الباور بي اي. الحته الديناميك دي احسنت. الحته الانتراكتيف دي أيوة. مش موجوده خالص. وحلو قوي لفظ دايناميك ده احمد بيه على فكره. ان الباور بي اي فعلا دايناميك مع اليوزر. طيب ايه كمان في الباور بي اي؟ جزئيه مشاركه الداشبورد شير. اوكي معلش حدي بس كده تفصيله صغيره في جزئيه الباور بي اي. هي في عمليه النسخ الخاصه بالباور بي اي، في اول نسخه عندي ودي الاسهل والناس كلها بتستسهلها وهي فري، مايكروسوفت مديها لنا فري عشان بتجر رجلينا فيها يعني، اسمها باور بي اي ديسكتوب. نزلها عندك واشتغل وهتلاقي ان انت بتعمل عليه شغل كويس جدا، بس هيبقى ليميتد اوبشنز شويه. اكيد. طيب ايه الفيرجن الثاني الاعلى بس بيبقى اكسبنسيف شويه او ليه كوست لازم يدفع باشتراك سنوي، وبرضه معمول كاتيجورايزد حسب الاشتراك بتاعك، بيطلق عليه باور بي اي سيرفيس. بيبقى لك زي كنترول بانل او ورك سبيس بتاعتك، حضرتك بتعمل عليها الداشبورد، انت كأنها بالظبط زي الديسكتوب، بس بتقدر تخلص بعد كده وتعمل شير للداشبورد بتاعتك دي عن طريق تبقى كلاودلي. اي حد يقدر يشوف الداشبورد دي في مصر او بره مصر. فانت بتشير الناتج بتاعك او جزء القوه، نقطه القوه الاقوى في الحته دي. على فكره انا اسف جدا المقاطعه، لو انا عندي نفس هذا الاكونت واشتغلت على الباور بي اي ديسكتوب، يعني لو انا عامل اكونت على مايكروسوفت باور بي اي واشتغلت على مايكروسوفت باور بي اي ديسكتوب، اقدر ان انا اعمل شير عن طريق هذا الاكونت برضه. اوكي. فانا بس حبيت ان انا اوضح ده. بالاضافه ان انا اقدر كمان في جزء تاني خاص بالباور بي اي موبايل. ان ممكن ان انا اعمل شير او ان انا ارفع الداشبورد بتاعتي دي ويبقى كانه زي الموبايل ابلكيشن والناس كلها تشوفه عن طريق كانه ابلكيشن. وكمان ممكن نخش بقى في التولز الثانيه بتاعت مايكروسوفت اللي ممكن تستخدم الكلام ده وتعرضه بشكل جميل. مظبوط. طيب لو نقول كده واحد النهارده قرر يخش في مجال الداتا اناليسز ودرس باور بي اي وبس لسه ما طبقش، ايه اكتر الغلطات اللي احنا بنحاول نسجلها دلوقتي
يعني بيسموها الاخطاء الشائعه في واحد مبتدئ ودخل المجال وعاوز يثبت وجوده. بيغلطوا ايه الكومن، ايه الاخطاء الاكثر شيوعا اللي ممكن يقع فيها واحد مبتدئ في بدايه الكارير بتاعته كداتا اناليست؟ طيب، اهم خطأ وده اللي انا ركزت عليه وركزت عليه قوي في البداية، انه ما عندوش الجزء التحليلي الاحصائي او الرياضي، وعايز او اكتفى بالتولز بس اللي امتلكها، او انه درس اكسل وباور بي اي وقال انا كده زي الفل واقدر اشتغل في داتا دي اناليسيس. بتبقى صدمه لبعض الناس ان هو يقول لك ما انا درست باور بي اي، فهو يعتقد سلفا ان هو كده بقى ايه، لا انه داتا اناليست. لا، وعشان كده ركزت على الجزئيه دي في الاول خالص. لذلك في الكورسات اللي احنا بنعملها بيبقى في جزئيه مقدمه في الحته بتاعت الاناليسيس مظبوط قبل ما نخش في الايه، في مظبوط اوكي. دي مظبوط. واحده من الحاجات ان انتوا فعلا لا، مش هي مش تول، هي نوليدج الاول لازم تكتسبها ان مظبوط. اوردر ان انت تبدا تخش في الجزئيه بتاعت باور بي اي. طيب عندنا محور يعني عامل صداع بقى له فتره اللي هو الاي اي. اوكي، ونيجي بقى نخش بقى ايه، نفس كل الكلام اللي احنا قلناه في اللي فات دوت، ازاي الاي اي قدر، مش هيقدر، قدر يغير في الجزئيه بتاعت الداتا اناليست. وان كان انا شايف ان هو الطبيعي يعني في اداره المشروعات كنا بنعتبرها حاجه بومينج جديده، لكن انا شايف ان هي يعني في توأمه غير طبيعيه ما بين الداتا اناليست واستخداماته لادوات الاي اي. ازاي نقدر نقول ان الاي اي عمل نقله في الحته دي؟ طبعا. بس انا عايز اطمن الناس، لان في البعض خايف قوي من جزئيه الاي اي، يقول لك ده انا هقعد في البيت والاي اي هيشتغل مكاني. اتناها بحسن دي. عمر الاي اي ما هيحل محل الانسان. اوكي. هو يسهل شغلك، يوفر أوكي. عليك وقت ومجهود وبعض العمليات أيوة. المعقده، انما ما يقدرش يحل محلك. وبالتبعيه انت كداتا اناليست لو تجاهلت الاي اي هتلاقي في ناس منافسين كومبيتيتورز ليك سبقوك ونطوا في المجال بتاعك بشكل اسرع. مظبوط، لانه هيسبقك، هيبقى اسرع منك في انجاز العمل، وهيستخدم بعض التولز والادوات اللي بتطلع تحليل معقد احسن منك، طب فهو هيبقى سعره اعلى. ايه اهم الحاجات اللي غيرت فعلا يعني الاي اي، يعني عمل نقله في ايه، في السرعه بس؟ مش سرعه بس، هو كانه شخص تاني قاعد معاك، انت بتقول له انا متضايق وعايز اعمل دي وما عنديش وقت، فانجز لي الموضوع بسرعه. هو ممكن جدا يدي لك بدايل، او يجي يقول لك والله انت اعمل 1 2 3 دي افضل طريقه توصل بيها. وباي ذا واي مستر احمد، يعني اسمح لي ان من ضمن التولز دلوقتي اللي نازله وبقت بتنتشر بشكل كبير جدا كاي اي جوه حتى البرودكتس الخاصه بمايكروسوفت اوفيس، شيء اسمه مايكروسوفت كوبايلوت مثلا. اوكي طبعا. دي اصبحت تول النهارده، حضرتك بتعمل اشتراك بتنزلها، بيبقى موجود عندك اوبشن موجود جوه الاكسل جوه الوورد جوه تيمز الى اخره، بيسهلك شغل كتير جدا. اكتب له باللغه العاديه بتاعتك انت عايز ايه، بيدي لك كل الحاجات اللي انت عايزها. حتى الاكسل زي ما قلت لحضرتك في جزء تحليلي بسيط بيقدر يقوم بيه. انا الداتا اللي عندي دي عايز اعمل تحليل للمبيعات مثلا على مستوى دول انا بصدر لها، هتلاقيه مدي لك تحليل كامل بيها، فوفر عليك وقت ومجهود. فده هيساعدني في ان انا استخدم الاي اي في ان انا اوظف عشان يسرع لي ويحسن من كفاءه الشغل بتاعي. طيب هل في شركات، في قادة في الشركات، في مديرين يعني برضو بيقفوا كعائق او عدم الرغبة في تبني، برغم ان هو انت بتلعب في مجال الداتا اناليسيس، برضو انت بتلعب حتة يعني تكنولوجي هاي تك شوية، انا وجهة نظري انها كده. هل في ناس بترفض انها تتبنى الاي اي في توظيفها وتحسين كفاءات التحليل الاعمال؟ طيب خلينا نتفق ان مقاومة التغيير هي طبيعة بشرية. اكيد. اوكي، فبرضه لسه الكونسبت عندنا ان اي اي داخل، امال انا هعمل ايه؟ فانت جايب لي حد عشان يقعدني في البيت؟ لا، هو الموضوع زي ما قلنا الموضوع مختلف تماما. ده واحد. رقم 2، هناك بعض الادوات زي مايكروسوفت كوبايلوت محتاج اشتراك بفيز، بعض الجهات ممكن تكون غير قادرة على هذا سنويا. فاذا الجزء المالي كمان او القدرة او العباءة المالية للجهة ده عامل كبير جدا في ان انا استخدم الاي اي او لا. دي مهمة جدا. طيب اخر حاجة، فضل. هل الموظفين اللي عندي او الناس اللي هتشتغل عندي وتستخدم الاي اي مؤهلة لذلك ومدربة على ذلك او لا؟ انا بقى شايف انها صعبة جدا ان انت تبقى واحد داتا اناليست وما عندكش استعداد لاستخدام الاي اي. يعني ما في دي بقى هيتم استبداله، هو ده الاستبدال اللي هيحصل. هو ده بقى اللي احنا دلوقتي بنأكد عليه. أوكي. مش بس ان انا عندي الكونسبت اوف اي اي او بعض المهارات وبعض الادوات وعمال اتعلم برامج وتولز، لا، ده الاي اي النهارده اصبح ضروره. مش علشان يحل محلك تاني،
عشان يسرع لك شغلك، مم. يديك نتائج ادق وافضل. مم. فانت هنا هتبقى مميز عن غيرك اللي بيستخدم الادوات دي بدون الاي اي. وصلت تمام، ممتاز. طيب لو عندي محور كده جديد يعني في التخصص والاحترافيه، خش بقى خلاص انا داتا اناليست، بس في نفس الوقت عاوز اتخصص، احدد ان الشغل بتاعي كداتا اناليست المجال اتش ار، انا داتا اناليست للماركتير او الماركتينج، انا داتا اناليست للناس بتوع الفاينانس. فالسؤال ازاي اقدر احدد المجال اللي عاوز اتخصص فيه؟ هل فعلا اللي بيدرسوا الداتا اناليسز بيبقى ملزم انه يختار تخصص؟ ولو هيختار ازاي؟ انا هقول حاجه ممكن تكون صادمه للبعض، قول. ان الداتا اناليسز النهارده في كل المجالات تقريبا، صحيح. انما الاشهر دلوقتي او اللي السوق بياكل منه كتير هو الجزء المالي، الفاينانس. وجزء احسنت، وجزء الاتش ار او الموارد البشريه، والجزء الخاص بالماركتنج. اوكي، الماركتنج انا شايف انه بدأ يعمل بوم. الاتش ار لسه مقصرين بشكل اخر، وان كان البنك الاهلي في مصر مثلا عندهم الحته دي قويه جدا في ان هم يستخدموا الداتا اناليسز في تقييم الاداء للموظفين. فانا شايف الحته دي بعض الشيء، بس مش بالشكل الكبير، يعني مش بالشكل الكبير. تاني، انا عشان اخش ابقى بروفيشنال في المجال از داتا اناليست محتاج احدد مجال؟ ده سؤالي الاساسي. طيب خلينا اقول ده يرجع الى اهتمام الشخص نفسه. اوكي. انا راجل بهتم، او انا راجل المجال بتاع الجزء المالي، فبالتاكيد ههتم قوي بجزء التحليل المالي. لو انا خريج مثلا محاسبه وشغلت محاسب شويه وقررت العب ايه داتا اناليست، فانا هتخصص داتا اناليست في مجال المحاسبه، فانا هبوم في دي لان انا دي قوتي. او انا اتش ار او انا ماركتير، فانا هدرس ديت وهخش. اوكي. يبقى اذا اهتمام الشخص ده رقم واحد. تمام. رقم 2، خلينا برضو واقعيين بناء على اخر الابحاث اللي موجوده دلوقتي عالميا، رقم 1 و2 على الترتيب الجزء الخاص بالتحليل المالي والجزء الخاص بالماركتينج. دول اكتر حاجه ترندي دلوقتي بالفعل. هل الاتش ار كده ملوش لازمه او بلاش اشتغله لانه مش هيجيب عائد بالنسبه لي؟ لا بالعكس، هو بومينج شويه ولكن اقل من الجزء المالي وجزء التسويقي. طبعا. الحته اللي جايه دي اتسال السؤال ده اتكرر كتير قوي واتبعت لي كتير قوي، وهو متعلق في الاخر برضو بالحته اللي كل الناس بتبقى عاوزه الشهادات الاحترافيه المعتمده، مش عارف ايه اهم الشهادات الاحترافيه في مجال الداتا اناليسيس؟ هبدأ معاك من أسهل شهادة وأي حاجة ممكن الواحد يبتدي بيها، الجزء الخاص بجوجل أناليسيس سيرتيفيكيت. أوكي. دي أسهل حاجة ممكن تبتدي بيها، لأن هي فيها ميزة الحقيقة إن هو بيبدأ لك بالكونسبت أوف داتا أناليسيس، بيبني لك الهيكل بتاع داتا أناليسيس وبتبقى فاهمه كويس. فلما تيجي بعد كده تتخصص أو تشتغل بتولز، أنت فاهم أو واقف على أرض صلبة. فدي اول شهاده لازم تفكر فيها. الشهاده دي موجوده فين؟ نخش لها من تبع جوجل. نخش ومنها فري على فكره، في جزء فري وعلى كورسيرا اعتقد كمان، وفي على كورسيرا في شهادات. ومن ضمن الشهادات القويه جدا في جزئيات التحليل وانا بفضلها للناس، خليك سيرتيفايد في الباور بي اي تحديدا، لانه اسهل كمان من تابلو، لان دول اكتر اتنين كومن. ده السؤال بقى، كم في المية قصاد الشركات والمؤسسات والحكومات لما بتطلب داتا اناليست وتقول لك انا عاوزه باور بي اي، كم للتابلو؟ يعني كم في المية تقريبا؟ طيب خلينا نقول المميزات هنا والمميزات هنا عشان الناس تفرق. طب. العالم كله دلوقتي متساق ورا مايكروسوفت اكيد. اوكي، والسبورت بتاعها اكتر. صحيح. الى اخره، فالناس كلها رايحه للباور بي اي لانه تبع مايكروسوفت. طب ايه تاني مايكروسوفت جرتني بيه ويمكن انا تطرقت لحضرتك معايا فيها دي، الجزئيه الخاصه ان في فيرجن او جزء نسخه فري اللي هي باور بي اي ديسكتوب. الطعم دايما بتاع مايكروسوفت بالظبط كده. جاب رجلك عجبك، تعالى لي بقى ادخل بقى في الجزء بتاع الباور بي اي سيرفيس. بس على الاقل انا اتعلمته، عرفته، استخدمته. تابلو ما اقدرش استخدمه او انزله عندي الا لما ادفع. تعالى وادفع. تابلو لازم. اوكي، لازم تدفع. فده في الناس الفريش هيبقى الموضوع دوت عائق شويه. تمام، مش مخليه يقدر يبدا على طول. طيب ده الجزء الخاص بالجزء الاقتصادي ما بين الاثنين. تمام كده. طيب حلو. في جزء تاني بقى في التشغيل. ايوه. مايكروسوفت باور بي اي بيشتغل اندر ويندوز. تابلو ولاد الذين بيشتغل على ماك وويندوز. اوكي. فالديبندز يشتغل حلو. الديبندز هتدفع هتلاقي. وعلى فكره الفاسيلتيز بتاع الاثنين تقريبا قريبه جدا، العمل بينهم مش صعب. بس البيئه العمل الخاصه بمايكروسوفت باور بي اي لان احنا متعودين عليها، بنشتغل مايكروسوفت اوفيس كتير، فاحنا متعودين على الجي يو اي بتاعها. صحيح
طيب في شهادات تانية غير جوجل وتابلو ومايكروسوفت باور بي اي؟ في شهادات طبعا في حاجات خاصه بتحليل البيانات على لينكد ان مثلا في أوكي. الاناليسيس دي مم. ممكن الناس تتطرق اليها. في بعض الشهادات يمكن دلوقتي كده اتكلمنا على 3 شهادات ممكن الناس تبدا بيها، هي دي البداية. صح. وهتبقى مستريحه جدا. مم. الموضوع مش هيلاقوه صعب يعني. طيب انا خلاص خدت كورس وخدت شهادة احترافية ودخلت اعتمدت مثلا، دخلت الامتحان بتاع مايكروسوفت باور بي اي. اوكي، عاوز ابدا بقى ابني بورتفوليو، عاوز اجيب فلوس، الحته اللي هو الناس بتركز فيها. هنتكلم بعد كده في المرتبات والوظائف موجوده وفي الخليج بالاخص، لان ده التطور الطبيعي لحاجه الساعه. الناس تمام. بتبقى عاوزه تتعلم عشان تجيب دولارات، ريالات، أوكي. دراهم. أوكي. فالسؤال بالنسبه لنا دلوقتي، ازاي ابني بورتفوليو وانا لسه انا جاست معايا شهاده؟ ابدا ازاي؟ طيب هأكد تاني، لا تكتفي بموضوع الدورات التدريبية أو المعرفة اللي حضرتك تحصلت عليها، اكيد. لابد من الممارسة. أنا آسف في الكلمة اللي هقولها، افرض نفسك على بعض الناس اللي شغالين كمحللين بيانات وقول له هات الجزء ده أنا أساعدك فيه، أو وريني أنت بتعمل إيه، واقعد وتعلم، ولازم تشتغل بإيدك. خليني معاك انترن مثلا. اوكي بالظبط كده، وحتى لو فري في الأول، أكيد. لأن المعرفة هي بتساوي فلوس في النهاية. وابدأ حط إيدك وجرب ده بنفسك وتعلمه. وقع واغلط مرة واتنين، هتلاقي ان انت اكتسبت مهارات كبيرة جدا. انا 2008 عرضت على شركة من شركات المقاولات كبار كورس BMB بالكامل مجانا ونفذته، والكورس ده بسببه هم اللي خلوني نفذت برنامج و2 و3 بعديه. فده مش عيب، ده مش غلط، ده بالعكس، انت بتحاول تثبت الكفاءة بتاعتك. تمام. ودي نقطة مهمة. فهو يدور على الفرصة، وبالتبعية دي اول حاجة تتحط في البورتفوليو بتاعتي. وعشان كده دايما لما حد بيعمل ريزومي او CV، فاول حاجه مش هيقول له الشهادات اللي انت حصل عليها ايه، انما لما يلاقي ان ليه سابق خبره في حاجات معينه، حتى لو كان فولنتير فيها متطوع، انما لا، ده في حاجه براكتيكال هو عملها بايده فعلا، وفي برودكت طلع، فهو نفسه لا انا عملت. ارجعوا الحته ديت عملناها في البودكاست بتاع محمد خليفه، استاذ محمد خليفه، اتكلمنا في نفس الجزئيه دي، ودي كده بنأكد على نفس الكلام. طيب خلاص ماشي، انا عملت بورتفوليو، عملت حاجه از انترن فور فري، ساعدت حد، بدات اعمل بورتفوليو بشكل اخر. عاوز اشتغل بقى كفريلانسر بالاخص من مواقع معينه في الفريلانسنج. عاوز اشتغل فول تايم، عاوز اشتغل فول يعني فيما بدأ ابقى كونسلتنت في الداتا اناليسيز. في توجيهات منك او في خطوط عريضه تحطها لي كده، ان انا خلاص ما انا عندي بورتفوليو بس فور فري لكن ما جابت ليش فلوس، اقدر اشتغل ازاي؟ طيب بدايه باكد تاني، المنتديات والسوشيال ميديا النهارده الالتحاق بيها ودايما متابعتها ومتابعه التطور فيها والاسئله والاحتياجات فيها هتفتح لك الفرصه دي، بشرط انك تكون عملت كل اللي عليك في الخطوات اللي احنا قلناها في الاول. صحيح، ماشي. طيب انا هاجي في مره هلاقي ناس بتتكلم يا جماعه انا محتاج محلل بيانات جونيور مثلا في مصر مؤقتا براتب اكس. ابدا، لانه بقى مجال عمل دلوقتي فعلي. صحيح. ما انتش متطوع. صحيح. فابدا اشتغل بيه حتى لو كان المبلغ بسيط جدا. ممكن جدا ربنا يكرمك وتلاقي ناس ممكن من الخليج بتتكلم في الفورم، انا محتاج برضو داتا اناليست جونيور خبرته بسيطه جدا. ابدا ولو حتى بمبلغ بسيط من الدراهم، او مفيش مشكله. ده افضل حاجه لازم تبتدي بيها. طيب كان عندي سؤال بس احنا كده جاوبنا عليه خلاص، اللي هو الجزئيه بتاع ازاي اتابع الجديد في المجال وافضل الكلام ده عشان ابقى متطور. لكن لو انا بتكلم بقى في البلوكات، في العوائق، في التحديات، انا مبتدئ، ايه اكتر حاجه انت بتشوفها الناس بتجيف اب بتفك وترجع لوظيفتها الاولانيه تاني في البدايه في المجال، وازاي يقدروا يتغلبوا على التحديات دي؟ ايه اكتر حاجه انت بتلاقي الناس بتزمزق منها اكتر؟ طيب اكبر تحدي بيواجه محلل البيانات في اي مكان مهما كانت كفاءته دقه البيانات. اوكي. يعني انا قلت لحضرتك يستلم داتا مش نظيفه، انا ما اضمنش زميلي اللي هناك ده ولا الشخص اللي بعت الملف عمل ايه ولا كتب ايه، فانا مش ضامن ده صح ولا غلط. فدي والشخص ما هوش سيستماتيك، مش منظم، ما عندوش صبر. انا المفروض بقى دوري ان انا اشيل على كتافي الكلام ده كله وابدا اعالج الكلام ده علشان الناس في النهايه عايزه تاخد قرار بناء على اللي انا هقدمه لها. طيب ده واحد. رقم 2 حجم البيانات.
انا الموضوع مش موضوع فايل ممكن يبقى فيه مثلا 10,000 صف من البيانات ولا لا، 15,000 ريكورد. انا ممكن اتعامل مع ملايين الصفوف. ملايين. طيب ما هو حجم البيانات ده برضه محتاج مجهود ومحتاج صبر مم. ومحتاج ادوات تساعدك على انجاز العمل ده. مم. يمكن لما اتكلمنا شويه برضه احمد بيه، معلش عشان الناس برضه معانا تبقى ماشيه معانا ومسيره، لما اتكلمنا على جزئيه تنظيف البيانات واتكلمنا واحده فيهم ان البيانات جايه مش كامله او مش دقيقه الى اخره، هل في ادوات بتساعد في تنظيف البيانات بشكل سريع ويساعدني في ده بشكل دقيق؟ واحده من الادوات اسمها باور كويري، ويمكن في كورس الاكسل اللي حضرتك كنت بتعمله ماركتنج كنت حاطط انكلودنج جزئيه دي مهمه جدا للناس اللي هتشتغل بعد كده وتتنقل على جزئيه تحليل البيانات. اداه في منتهى الجمال والسهوله تساعدك في اداء ده. ما بقولش ان هي هتحل لك كل المشاكل، محتاجه منك صبر ودقه شويه، انما بتساعدك بشكل كبير جدا. البرنامج دوت من ضمن منتجات مايكروسوفت ولا ده واحد من منتجات مايكروسوفت؟ وبالمناسبه تعامل باور بي اي مع المصادر المختلفه زي ما قلت لحضرتك ان البيز بتاعه او الارضيه بتاعته هي مصادر بيانات. اثناء عمليه استجلاب المصادر دي او استجلاب البيانات هيجي يقول لك طيب البيانات لازم اعديها، انت محتاج تعمل عليها تنظيف او تحويل. لو قلت له هتلاقيه راح فاتح لك على طول الباور كويري ويقول لك اتفضل ابدا اتاكد ونظف بياناتك قبل ما تجيبها وتعمل الجزء الفيجواليزد فيها. طيب لو انا اشتغلت في مكان انا بعتبر البيانات دي بتبقى فيها حاجات كتيره كونفيدنشال. عظيم. ودي بيبقى عليها ضغط ومسؤوليات، وبعض الجهات سياديه، بعض الجهات تنافسيه مع جهات قطاع خاص. انت لو هتدي الشخص نصيحه في التعامل مع الضغوط ديت والحته الاخلاقيه، تقول ايه للشخص اللي بيبدا؟ لان في ناس اما بتبدا متعلمه مع ادوات مع مهارات جدير بانه يشتغل، لكن بيخرج بسرعه بره السياق وبيهد مجهود كبير هو عمله. تنصحه بايه؟ ازاي يقدر يتعامل مع الضغوط والمسؤوليات ويحترم سريه البيانات اللي بيتعامل بها؟ السؤال ده مهم قوي. طيب دايما انا بقول لاي شخص، مش عشان انت بتشتغل في جهه وانت محلل بيانات وفي ثقه في ان انا اديك ملف ان انت تاخده من زميلك كده وخلاص والموضوع منتهي. خلي الموضوع اوفيشال جدا بقدر الامكان. يعني الموضوع يتبعت بميل رسمي محطوط فيه CC المانجر بتاعك او الراجل اللي انت بتعمله ريبورتنج، فيبقى شايف ان انت خدت ملف فلاني. ولما تيجي تبعت بيانات او يبقى في مراسلات خاصه بهذا الملف خليها برضه اوفيشال. الجزء الفريندلي ده بلاش، وخاصه مع البيانات اللي فيها سريه او شويه بيبقى ما ينفعش الشير الكلام ده، ما ينفعش الشير طبعا ده. طبعا فدايما الناس اللي هم الامبريلا بتاعتكم، الناس اللي هم بيكنترولوا الموضوع لازم يكونوا في الصوره معاك. ده واحد. رقم 2، ودي واحده من التحديات او الضغوطات اللي موجوده، ان في بيانات انا عايز احصل عليها عشان اكمل الجزء بتاع من البيانات، فيجي يقول لي لا والله دي بيانات سريه. فهنا معلش محتاجه صبر شويه وتاخد ابروفال الى اخره، اللي هو الاتجاه الطبيعي في اي جهه خاصه لو البيانات سريه، انك تصبر على ما تحصل على هذه البيانات. الجزء الاخلاقي طبعا ده بيعتمد من شخص لاخر. يعني انا عشان احتفظ بهذه البيانات المفروض ما اطلعهاش بره، ده وازع من داخلي انا. بس انا شايف المؤسسات هي اللي بتبقى حاطه ما يلزم ويجبر وتكنترول الحته دي بشكل وجزء كمان السايبر سكيورتي النهارده الناس توسعت فيها جدا وبقت المواضيع مقفوله بشكل كبير على قد ما بيقدروا يعني. طيب انا عاوز اجي بقى الحته اللي فيها الفلوس. في الماركت طالب ناس داتا اناليست بشكل او اخر كتير، اكوردنج مثلا للسوق المصري السوق الخليجي، هل مطلوب؟ طيب انا عايز اقول للناس اللي معانا دلوقتي اطمنوا جدا ان المجال ما هوش قديم عشان اجي اقول كتير اشتغلوا فيه والمتميزين فيه كمان مش كتير. فانت وشطارتك الحق وادخل المجال وتميز فيه، هتحصل على فلوس كتير. للاسف عندنا في مصر مش ناس كتير مهتميه بموضوع تحليل البيانات، انما الموضوع هو بومينج جدا في الخليج العربي. لان انا شايف ان في طلبه بتبدا من سنه اولى وتانية كليه، مظبوط، تبدا تدرس وبتشتغل فريلانسنج وبتعمل ارقام كويسه وبيعمل لها مصدر دخل قوي. لكن واحد يقول لك يعني لو يعني بيبقى سؤال كده مستفز، يعني انا لو خدت يعني الكورس ده هلاقي شغل؟ انا ساعات اقول لهم لا مش هتلاقي شغل بالمنظر اللي انت بتتكلم بيه ده، مش هتلاقي شغل. لان انا طبعا واحد يقول يعني اللي هو يعني لو خدت الكورس هلاقي شغل. انت بتشيلني انت مقتنع؟ ابدأ وحب المجال دوت، هتلاقي طبعا شغل وفي فرص. السوق عاوز، انا بشوف ان فيها من المهن اللي فيها تيرن اوفر عالي
بسبب ان بيحصل هيد هانتنج للناس البروفيشنال والناس التقيله في الحته مظبوط. دي. فاعتقد ان هي فيها وظائف. انا بس كنت عاوز اكد على الحته دي معاك. طيب لو انا هرجع بيك 30 سنه اوكي. ورا وعاوزك تقول لنفسك نصيحه في المجال بتاعك، ايه هي النصائح اللي هتقولها لنفسك بحيث ان في اخطاء انت عملتها بشكل غير مقصود شكل او اخر وكبرت عليها، اتحطيت في موقف معين؟ ايه النصيحة الاهم؟ واحدة دي، واحدة بس، بحيث الناس تحاول تطبقها. نصيحه واحده. نصيحة واحدة. نصيحة لو عاوز نوصل 2 مفيش مشكلة. تمام. بس ايه اهم نصيحة اللي هي في بالك، اللي هو اوعى تعمله دي، اوعى تغلط غلطة دي، اهتم بدي او ما تهتمش بدي، يعني تقول ايه؟ طيب انا هلخص النصيحه دي في حكمه كده انا سمعتها وعجبتني جدا. البعض مننا وخاصه الناس الفريش جراديوت يعني يقول لك انا هاخد كورسات فهدفع فلوس ومش ضامن اشتغل. خليني اقول لك كده الحكمه دي واسمعها كويس وفكر فيها. اذا كنت تعتقد ان تكلفه التدريب كبيره، فكم تعتقد تكلفه عدم التدريب؟ كارثة. تكلفة ده السؤال اللي عندي. انا كانت مشكلتنا، يمكن احنا كنا قدام شويه احمد بيه، فما كانش عندنا الفرص الخاصه بالتدريب ولا الجزء الكبير قوي ولا العالم المفتوح، المصادر المفتوحه. احنا فكان كنا الاجتهاد في معاناه. يعني انت تجيب كتاب عشان متخصص وتقراه كانت صعب. انا كنت بنزل اجيب من شارع الشريف، من دار المعارف، وسوق الازبكيه ده لو لقيت الحاجه. لا كنت بجيب من دار المعارف كتب الاكسل والاكسس، تمام، والسيكوال سيرفر النسخه الهنديه اللي كانت بتبقى معموله بتكلفه لشبه الجزيره الهنديه، بنجلاديش والهند. فكانوا في بعض الكتب بتتباع في مصر. الكتاب ده كان يبقى نفس الكتاب اللي بيطبع في امريكا بس ابيض واسود، ايوه فيهوش الوان، ورقه بتاعته صفرة، بس كانت تكلفته بتبقى ايه، اقل شويه. فكنت دايما مصاحب على القائمين على المكتبه اللي في شارع الشريف دار المعارف، عشان ايه، اقول لهم عندكم كتاب كذا النسخه الهنديه. وكان طبعا 100 جنيه و90 جنيه و125 جنيه سنه 2001 2002. رقم، انت بتتكلم في رقم. ومع ذلك وتلاقي فرحان بقى ان انت جبت كتاب، بس انت بتتعلمه، لا انت بتستفيد. فدي انا بالنسبه لي نقطه مهمه جدا، ان انت فعلا تتمرن وتتعلم وتبقى فاهم انت بتعمل ايه. دي النصيحه بتاعتك. وانفست في نفسي. وكلمه تدريب انا مش مقصود بيها كورسات فقط. لا الكورسات ضروريه رقم واحد بالنسبه لك، انما لازم ايدك في المجال، انت تشتغل بايدك. طيب احنا طبعا عندنا في بورتو ليرن مجموعه كورسات خاصه بالاكسل والداتا اناليسز، هننفذها قريب ان شاء الله، في لايف وفي مسجل. فهنبدا نهتم بالحته دي وهنعمل سكولرشيب، وبالتالي تابعونا الفتره الجايه، هيبقى في سكولرشيب خاصه ب الداتا اناليسز بشكل متكامل فروم اي تو زد. فقدموا تابعونا ان شاء الله، هيبقى في الحته ديت واز سكولرشيب فور فري، توتالي فور فري من خلال بورتو ليرن. وهيكون معانا الباشمهندس احمد محمدي. فركزوا معانا في الحته الجايه دي، هتبقى في فرص كويسه جدا. اولا انا بشكر سيادتك جدا جدا على اللقاء دوت. عندنا اعداد تانية هتبقى ان ديبس شويه في يعني عاوز اقعد معاك في الفيجواليزيشن، بس عاوز اقعد معاك في الاكسل، في بعض الحاجات الادفانسد في الاكسل، لان انا عارف ان احنا بننفذ الكورسات عندنا بننفذها 3 مستويات. ففي حته كيف الادفانسد محتاجين ان احنا نتكلم فيها. مش عاوز اقول انها تبقى مور تكنيكال سيشن، لكن عاوزين نخش في الحته دي، نوجه الناس ونعرفهم يخلي بالهم من ايه، نعرض التيبس اند تريكس، نعمل كلاب للجزئيه ديت تبقى الناس بتجوين فيها. اولا انا شاكر ليك تواجدك معنا في بورتو ليرن، والبودكاست ده نورتنا بيه طبعا، وان شاء الله يكون لينا جلسات تانية ان شاء الله. شكرا ليك يا فندم. عفوا متشكر جدا، وشكرا لحضرتك. شكرا ليكم، وان شاء الله عندنا بودكاست جديد، تابعونا ان شاء الله من خلال بورتو ليرن، وان شاء الله يكون في استفادة ليكم جميعا. شكرا ليكم واشوفكم على خير.